سلام مدحنا صنيعكم زخبركم من تملكتنا تصاع سبورت كاب تلفزيون تغرى جميل ولو نكتالكم بعد ما زمسكن كبروم تصفي بشامبيون بشكلة إثيوبيا قلتش ناصر شوات زملكت زيناتنا نجمر لكلات وكيلو ما بتيب كتمام مغلس على زلو شامبيون بشكلة إثيوبيا ساتفو زلو تقدمتي تودر بتغرى مكادو إن بشكلة تمكرون مركب عدل كم زفتر اللهم تزاريبو مزلو أزون سجاو زفورت وسخلو أو كتما مغلي كايدا بزول شامبيون بشكليتا إثيوبيا 2017 عام تمرت إساتفا كابزلوا غانتات كاب كل الأوروميا زمتت غانتا شجر سيتي حنت غوينا بركة مكنن أبب مولاتان أبالات إتا غانتا يوم لتوددر أب تግራይ مكيادو زبلص عقمم كريون بقصالነት ልምድ በመውሰድ ጠንኪረው ክሰርሑ ከም ዝሕግዞም ይገልጹ እኛ ያው እዚህ በመሆኑ በጣም ደስተኛ ነን ምክንያቱም أتي وددر أبزي بمخانو نحن حبوساتنا مخناتو لمد نوساد زحق زنا سلازخنا زوسدنا يلمدي ناب تكبر بمغير نغص عليه زبالصنا خوينا كنقربينا شاله هون ለመገኘት እኛ ዝግጅት እናደርጋለን እዚህ በመሆኑ በርግጥ ለሰራ ሰው ውጤት ያለበት ቦታ ነው አብዝ መኪያዱ እትቦታ ስለዚህ ለመድናዩ ፈታን ሆይንናዩ ብዙ ሐፈላላይ ስለዚህ ብልና ግን ሰሪሕና ጽቦ ውጤት ክነምጽና እንሰለን ብንሰራ ግን እናመጣዋለን ነጥቡ ማለት ሰዓቱ أبزو الدر انتصاتف نفلما جزء مخانو زجلسة نجانتا توتو دريز ورادر حيلهم تادسة أب تجري بولس من قصقاسن عبي لمدن أنكر جانتات بشكليتا سب لمدن تورادرتن بمهلاو كابزي لمدن بموساد نقط على زحشة وصيت من مزجاب كندي شات ومخاني جلس ودر حارفي أبي تبي أب مقالة مخان هذا سهالي ما يتم نقوله تتصوت هذا سهالي حارفي بأنت تصبحه تموتشني هذا سهالي يا مسرع بيت تصوتنا دسيلنا كما هو تنحيم بدياوناو يا حارف وتأكلنا مزيلنا عمتها بدنا بسرعنا حارف وتأكل نركينا هون ده نعمتها ترينا تخونه أب تجري مدلاو نتساتفتي جانتاتن كللاتن تنكرن كسرحان نتسبورت تخرط بمهاب مناسينا بتعود سبورت نكات وزحق زيو زبلد ما عسلتاني جانتا توتو دري مسجنا جبرية أيو بعد النتبشكلتات فترة يوزي مكيادو بزح نجارات على طعمي سلزي واحد كل الكبر كله بكونم ترى يكون كلك عزلو بكونم ترى عزلك سبت اللي جاي جن بتي من إسي بتعبرة السبزري نعم رئيس العال بزحنا جر من إسي سل تركب بزح قلعت سل ريم بشكلتها لك 50 إلى مزل عال قلعت سل زركوب بتعمل صبغي حدا خلل كم زيتات عينة كوسر كله تخلني عايز بالأمنية زلني الشامبيونا على تقدم بإليت دك أنسيون بجونيور دك تبعتين على تسنبت لما بجونيور دك أنسيون إليت دك تبعتين وددر بمقبار مفتسم تاكركبيو بزبلنا بقطمات بريمير ليج إثيوبيا زملكت حبريتها سجر كله قطمات بريمير ليج إثيوبيا قلتش ناصر شواتنا متمرت بشامبيونات غانتا إثيوبيا مدن تمالح حمص مفصل تاريخي بلهم يكون برا بتليك ساتفازل وغانتا تاب زوريا سرحا ملكتن قري تقريبا الوا غانتا مغلس 7 درتا كاب تليك زورت لمن جديد كل كم زي كونيا نزم الكوتو ماكلات فيدريشن عطات نقرب تركب بحفشا غانتا تግራይ مغلس 7 درتا والوال يونيفرسيتي عادغراتن سحولشرن فتان خوينو سلاز مقطمات بريمير ليج إثيوبيا تيمسل نيرزول دما ياريد جبرز جابير كنكرنايو بتز عبي ليج زهجر بريمير ليج إثيوبيا عامتاوي 16 جانتات بمحز كايد ليج كوينو كزازم كل دما سلسته تحتوت نابل علوي ليج يوردا بتماثالي كابل علوي ليج ونز بلص 13 ديبامو قطماتو يقصل نايلو معمت وددرات جن بسن خوينات كاب وددرات رحيقن زنبرا جانتات كعس اجر تግራይ تملسن كساتفا دحر موسانو قصرن ناب 19 تبصحو جمارو تليج كونم أب بريمير ليج إثيوبيا نمستاف مدلاواتن جمارة جانتات تግራይ دما كم بحدش ملوك قرص حيزن نمتاو ناب فيرما تصاوتن أسلطنتن زوفرا خوينن مقدس عندرتا ندانيل صحيه سحول شيرن جيتاچو داويت والوال يونيفرسيتي عدغرات دما ناشناف بقله أسلطنتن غيرن قصرام دحر مقصار أسلطنتي ناب وفر فيرما تصاوتن فسس ገንዘብን ኮነም በተዝግበር ዝነበረ ፊርማን አካይዳን ጋንታት ትግራይ አብ ደገ ትኩረት ዝገበረን ውሽጣው ጸጋታት ዘገለለን ልዕሊ ዓቀን ገንዘብ ወጻ ዝተገበረሉን ብምንባሩ ብዙሓት አሰልጠንቲ ነባራት ተጻወትን ሰሙያን አካይዳ ጋንታትና ልክ አይኮነን ዝብል ሪኢቶን ቅሬታን ምስማዕ ጀሚሮም ይኹን ዳንበር ዝሐሰብኡ ካ ምግባር ዓዲ ዘይዋዓላ ጋንታት ኩዕሶ እግሪ ትግራይ ክሳብ 500,000 ዝኽፈሎም ተጻወት ምፍራመን ቀጸላም
ድሕሪ ጅማሮ ሊግ ወልቂጤ ከተማ ብምስንባታ ቁጽሪ ጋንታት ፕሪሚየር ሊግ ናብ 18 ወሪዱ ምትዕረራይ መርሃ ግብርን ጸወታን ተገይሩሉ ተጀመረሞ ወልዋሎ ዩኒቨርሲቲ ዓዲግራት ተኸታታሊ ስዕረት ክሳብ ቀዳማይ ዙር ቀጸለም በዝውን ምስንባታ አሰልጣኒ አሸናፍ በቀለ ሰዓበም ስሑል ሽረ ኣብ ፈላሙት ግጥማት ሊግ ተስፋ ወሃብ ምንቅስቃስ ኣርያ እኳ ተነበረት ማዕረ ውጽኢት ዝበዝሖም ምድርባይ ነጥብታት ስለ ዝረኣየት ኣብቲ ዝነበረቶ ኣይቀጸለትን መቐለ 70 እንደርታ ድማ ኣብ ጥቃዓይ ያሬድ ብርሃኑ ተደጊፋ ሓደ ግዜ ዓወት ሓደ ግዜ ነጥብ ምድርባይ እናበለት እቲ ሊግ ተፋረቀም ድሕሪ ካልኣይ ዙር ብኣሰልጣኒ ጸጋይ ኪዳነ ማርያም ተመሪሓ ውድድራታት ጀመረት ወልዋሎ ብዙሕ ዘርኣየቶ ለውጢ ብዘይ ምንባሩ ምውራዳ ርጉጽ እናኾነ መጸም ስሑል ሽረ እውን ብተማሳሊ ዘርኣየቶ ድኹም ምንቅስቃስ ኣብ ሓደጋ ኣተወት ወልዋሎ ዩኒቨርሲቲ ዓዲግራት ንኻልኣይ ግዜ ኣሰልጣኒ ኣሰናቢታ ብምክትል ዝነበረ ኣታኸልቲ በረኸ ክትምራሕ ድሕሪ ምውሳና ነዊሕ ኣይጸንሐትን ካብ ፕሪሚየር ሊግ ኢትዮጵያ ምውራዳ ርጉጽ ኮነም ይኹን ዳ እምበር ኣብ መወዳእታ በቶም ተጋሩ ተጻወቲ ዘርኣየቶ ሓቦን ጽቡቕ ምንቅስቃስን ንርእቶ እቶም ንማልያ ጸወቱ ተጋሩ ሓዙ ዝብሉ ዝነበሩ ሰሞያ ዝድግፍ ተርእዮ ነይሩ ስሑል ሽረ እውን ቀጺሉ ካብቲ ሊግ ዝወረደት ኮይና መቐለ 70 እንደርታ ክሳብ መወዳእታ ሰሙን ተጸበየት አሰልጣኒ ዳንኤል ጻህየ አሰናቢታ ካብ ወልዋሎ ዝተፈላልየ አሰልጣኒ ጸጋይ ኪዳነ ማርያም ዝቆጸረት መቐለ 70 እንደርታውን ካብ ዘሎ ሓደጋ ንምምላጥ ሰለይ እኳ ተበለት ካብ ዝሰገቶ ኣይወጸትን ምስ ፌርማ ተጻወትን ጥሕሰት ፋይናንሳዊ ሕግን ተታሒዙ ክሲ ኣለና ስለዚ ኣይወረድናን ኣብ ከይዲ ዘሎ ዝብል ርእይቶ ኣካያድ ስራሕ መቐለ 70 እንደርታ እዩ እቲ ሊግ ዝውስኖ ገና ኣብ ትጽቢት ዘሎ ኮይኑ ጋንታት ትግራይ ካብ ዝፈርሑ ከይወጻ ምስ ኣዳማ ኮይነን ካብቲ ሊግ ተሰናቢተን ፕሪሚየር ሊግ ኢትዮጵያ ገና ዝተርፉ ውሳነታት ኣብ ሕጊ ዝረኣዩ ጉዳያትን ሒዙ ተዛዚሙ ጋንታት ኩዕሶ እግሪ ትግራይ ድማ ንተጋሩ ተጻወቲ ይኹን ደገፍተን ከቢድ ቃንዛ ኮይነን ቀጺለን زخبركم تخاطلتنا تصوص سبورت سلا زدامزكم كابل بالمسكن بهافتيكم لسكم سنة